دوكا جيت باش نشوف وليدي est-ce que يخرج est-ce que ما يخرج، ان شاء الله يخرج. راني من الصباح من 8 وانا لهنايا. انا ماذا بيا نديه معايا للدار، عندي 5 شهور ما شفتوش، قالت على الامكانيات ما كاش، الله غالب اختي. وراجلي تاني كاو في الحبس وفي لغواط.